عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي، أهلا وسهلا بكم جميعا على قناتنا. موضوع اليوم هو علاج الشعب الهوائية أو الكحة أو السعال الشديد والجاف. بداية، أسباب الإصابة بالسعال: الالتهاب الشديد الذي يصيب القصبات الهوائية، إما بسبب التهاب فيروسي أو جرثومي في حالات التحسس التي تصيب الأطفال في فترات معينة من الفصول، أو الإصابة بالربو. والتدخين أيضا أحد العوامل الرئيسية في الإصابة بالسعال، والذي عادة يشتد في أوقات الليل نتيجة توجه الإفرازات إلى البلعوم والجهاز التنفسي، مما يتسبب في السعال. وفي هذه الحلقة إن شاء الله سوف نستعرض معكم أهم وأسرع وصفات لعلاج التهابات الشعب الهوائية والتخلص. وهذه الطرق كلها قمت بترجمتها لكم من إحدى القنوات الأجنبية. لنبدأ على بركة الله في هذه الوصفات. هذه هي الوصفة الأولى: أضيفي كوب من الماء وأيضا ملعقة من الكركم وملعقة من الفلفل الأسود وملعقة من العسل وبعض عيدان القرفة. اترك جميع هذه المكونات في الوعاء وعلى النار لمدة من 2 إلى 3 دقائق، ويتم تناول هذه الوصفة يوميا حتى تتحسن الحالة إن شاء الله. هذه هي الوصفة الثانية: أضيفي ملعقتين من عصير الليمون مع ملعقة كبيرة من العسل، ثم ضعي هذا المشروب في الميكروويف أو قومي بتسخينه ليصبح دافئ، ويتم تناوله عدة مرات في اليوم. هذه هي الوصفة الثالثة: احضري كوب من الماء وأضيفي بعض الزنجبيل المبروش أو المطحون، ثم قومي بوضعهم على النار لمدة 10 دقائق، وبعد ذلك قومي بتصفية هذا المشروب على أن يتم تناوله 2 أو 3 مرات في اليوم. إليكم الآن بعض هذه النصائح التي تساعدكم في التعامل مع السعال: شرب الكثير من السوائل الدافئة المضاف إليها الليمون والعسل، الحصول على قدر كافي من الراحة، ويحتاج الجسم إلى طاقة لمكافحة أي فيروس يمكن أن يتسبب في السعال. جرب استنشاق البخار لتخفيف المخاط الموجود في الشعب الهوائية. مس أقراص السعال المحلاة للحفاظ على ليونة مؤخرة الحلق. جرب الغرغرة بالماء الدافئ والملح، يساعدك ذلك على التخلص من أي فيروسات وبكتيريا في مؤخرة الحلق. تناول مكملات غذائية لتعزيز مناعتك، وجرب أيضا الزنك وفيتامين سي أو أي مكمل عشبي آخر. إلى هنا انتهيت من ترجمة هذه الوصفات، وأتمنى أن أكون قد أفدتكم. إذا أعجبكم الفيديو لايك أو شير أو مشاركة الفيديو مع أصدقائكم لتعم الفائدة على الجميع. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله.